أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا غني يا مغني يا كريم يا وهاب يا رزاق يا فتاح يا واسع يا منان يا نافع يا كافي يا لطيف يا حفيظ يا قيوم يا حكيم. اللهم يا غني يا من بغناك استغنى كل شيء وبفضلك قام كل شيء وبجودك دام كل شيء. يا غني يا مغني أغنني بغناك عن الفقر وأغنني بكرمك عن الحاجة وأغنني برحمتك أمن سواك. اللهم يا غني أغنني بالإيمان وزيني بالقناعة واجعل قلبي غنيا بذكرك وروحي غنية بنورك وبدني غنيا بعافيتك وأهلي غنيين ببركتك. اللهم يا غني أغننا عن الباطل بالحق وعن المعصية بالطاعات وعن الزلالة بالهدى وعن الزيق بالسعة وعن الخوف بطمأنينته وعن المرض بالعافية وعن الفقر بالغنى. اللهم يا غني اجعلني أغنى الناس بطاعتك وأفقر العباد إليك وامنحني غنى لا يزول ونورا لا يخبو ورزقا لا ينقطع ورحمة لا تفنى. اللهم يا غني يا مغني أغنني بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عمن سواك. اللهم يا غني أغننا بذكرك عن الغفلة وأغننا بقربك عن البعد وأغننا بحبك عن الكل وأغننا بنورك في ظلمتي وأغننا برحمتك في المحنات وأغننا بكرمك في الحاجة. اللهم يا غني اجعلنا نسير في غناك ونحيا في غناك ونموت في غناك ونحشر في ظل غناك وندخل الجنة بغناك. اللهم ارزقني غنى النفس وغنى القلب
وغنى الدنيا والآخرة واجعلني بفضلك عمن سواك مستغنيا. اللهم افتح لنا أبواب رزقك وبركاتك واكرمنا برزق حلال طيب يغنينا عن كل ما حرمت ويقربنا إلى كل ما تحب وترضى. اللهم يا فارج الهموم يا كاشف الغموم يا مجيب دعوة المضطرين اكشف عنا كل كرب وهم وحزن وضيق. اللهم اقضي حوائجنا ويسر أمورنا وارزقنا ما نتمنى في الدنيا والآخرة واجعل خير لنا في كل ما قضيت. اللهم اشف مرضنا ومرضى المسلمين شفاء قابلا عاجلا لا يغادر سقما. اللهم ارزقنا العافية في البدن والنور في العين واسمع في الأذنين والقوة في العقل والقلب. اللهم صل على محمد وآل محمد وأغننا بحقهم غنى لا فقر بعده وسعادة تعقبها شفاعة ورزقا واسعا وفضلا دائما ورحمة شاملا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا غني يا مغني يا كريم يا وهاب يا رزاق يا فتاح يا واسع يا منان يا نافع يا كافي يا لطيف يا حفيظ يا قيوم يا حكيم. اللهم يا غني يا من بغناك استغنى كل شيء وبفضلك قام كل شيء وبجودك دام كل شيء. يا غني يا مغني أغنني بغناك عن الفقر وأغنني بكرمك عن الحاجة وأغنني برحمتك أمن سواك. اللهم يا غني أغنني بالإيمان وزيني بالقناعة واجعل قلبي غنيا بذكرك وروحي غنية بنورك
وبدني غنيا بعافيته وأهلي غنيين ببركته. اللهم يا غني أغننا عن الباطل بالحق وعن المعصية بالطاعات وعن الزلالة بالهدى وعن الزيق بالسعة وعن الخوف بطمأنينته وعن المرض بالعافية وعن الفقر بالغنى. اللهم يا غني اجعلني أغنى الناس بطاعتك وأفقر العباد إليك وامنحني غنى لا يزول ونورا لا يخبو ورزقا لا ينقطع ورحمة لا تفنى. اللهم يا غني يا مغني أغنني بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عمن سواك. اللهم يا غني أغننا بذكرك عن الغفلة وأغننا بقربك عن البعد وأغننا بحبك عن الكل وأغننا بنورك في ظلمتي وأغننا برحمتك في المحنات وأغننا بكرمك في الحاجة. اللهم يا غني اجعلنا نسير في غناك ونحيا في غناك ونموت في غناك ونحشر في ظل غناك وندخل الجنة بغناك. اللهم ارزقني غنى النفس وغنى القلب وغنى الدنيا والآخرة واجعلني بفضلك عمن سواك مستغنيا. اللهم افتح لنا أبواب رزقك وبركاتك واكرمنا برزق حلال طيب يغنينا عن كل ما حرمت ويقربنا إلى كل ما تحب وترضى. اللهم يا فارج الهموم يا كاشف الغموم يا مجيب دعوة المضطر اكشف عنا كل كرب وهم وحزن وضيق. اللهم اقضي حوائجنا ويسر امورنا وارزقنا ما نتمنى في الدنيا والآخرة واجعل خير لنا في كل ما قضيت. اللهم اشف مرضنا ومرضى المسلمين
شفاء قابلا عاجلا لا يغادر سقما اللهم ارزقنا العافية في البدن والنور في العين واسمع في الأذنين والقوة في العقل والقلب اللهم صل على محمد وآل محمد وأغننا بحقهم غنى لا فقر بعده وسعادة تعقبها شفاوة ورزقا واسعا وفضلا دائما ورحمة شاملة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا غني يا مغني يا كريم يا وهاب يا رزاق يا فتاح يا واسع يا منان يا نافع يا كافي يا لطيف يا حفيظ يا قيوم يا حكيم. اللهم يا غني يا من بغناك استغنى كل شيء وبفضلك قام كل شيء وبجودك دام كل شيء. يا غني يا مغني أغنني بغناك عن الفقر وأغنني بكرمك عن الحاجة وأغنني برحمتك أمن سواك. اللهم يا غني أغنني بالإيمان وزيني بالقناعة واجعل قلبي غنيا بذكرك وروحي غنية بنورك وبدني غنيا بعافيتك وأهلي غنيين ببركتك. اللهم يا غني أغننا عن الباطل بالحق وعن المعصية بالطاعات وعن الزلالة بالهدى وعن الزيق بالسعة وعن الخوف بطمأنينته وعن المرض بالعافية وعن الفقر بالغنى. اللهم يا غني اجعلني أغنى الناس بطاعتك وأفقر العباد إليك وامنحني غنى لا يزول ونورا لا يخبو ورزقا لا ينقطع ورحمة لا تفنى. اللهم يا غني يا مغني أغنني بحلالك لا حرامك
وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عمن سواك. اللهم يا غني أغننا بذكرك عن الغفلة وأغننا بقربك عن البعد وأغننا بحبك عن الكل وأغننا بنورك في ظلمتي وأغننا برحمتك في المحنات وأغننا بكرمك في الحاجة. اللهم يا غني اجعلنا نسير في غناك ونحيا في غناك ونموت في غناك ونحشر في ظل غناك وندخل الجنة بغناك. اللهم ارزقني غنى النفس وغنى القلب وغنى الدنيا والآخرة واجعلني بفضلك عمن سواك مستغنيا. اللهم افتح لنا أبواب رزقك وبركاتك واكرمنا برزق حلال طيب يغنينا عن كل ما حرمت ويقربنا إلى كل ما تحب وترضى. اللهم يا فارج الهموم يا كاشف الغموم يا مجيب دعوة المضطر اكشف عنا كل كرب وهم وحزن وضيق. اللهم اقضي حوائجنا ويسر أمورنا وارزقنا ما نتمنى في الدنيا والآخرة واجعل خير لنا في كل ما قضيت. اللهم اشف مرضنا ومرضى المسلمين شفاء قابلا عاجلا لا يغادر سقما. اللهم ارزقنا العافية في البدن والنور في العين واسمع في الأذنين والقوة في العقل والقلب. اللهم صل على محمد وآل محمد وأغننا بحقهم غنى لا فقر بعده وسعادة تعقبها شفاعة ورزقا واسعا وفضلا دائما ورحمة شاملة